السلام عليكم الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة ليتماس 5. في هذا الفيديو كعب غزال بالفواكه المعسلة. هو غير بالعقدة اللوز. كيجي لذيذ بزاف ورطب وسهل التحضير. المهم نتمنى يعجبكم حتى نتوما. شوفوا الفيديو، كاينين تما المقادير وطريقة التحضير. المهم الاخوات، انا كنجيب لكم غير الحاجات السهله. المراه اللي عندها الوليدات والمراه اللي خدامه، اللي احسن العوان ديالها مسكينه. المهم في هذه القناه تلقاو غير الحاجه السهله والماهله. وتبعوا معايا الفيديو تشوفوا الطريقه تحضير هذا الكعب الغزال بالفواكه المعسله. عندي هنا 500 غرام ديال اللوز نقعته في الماء طايب. قشرته وخليته حتى ينشف وطحنته. طحنت معاه 200 غرام ديال السكر. طحنت اللوز هو الاول وطحنت معاه السكر. المهم عاودته حتى يطحن. هيدا هنا واحد فانيلا سكر، وواحد ملعقه صغيره ديال القرفه، 40 غرام ديال الزبده المذابه، جوج معالق كبار ولا 3 على حسب حتى تجمع لكم العقده. صافي نجمعوا العقده اللوز هيدا مزيان. من نكملها نجمعها، نكورها على شكل اصابع. صافي هنا عندي المهم شكلتهم على شكل اصابع هما كتشوفوهم. ودابا نعملهم في بياض البيض. عندي هنايا جوج بياض البيض. صافي دابا نحرب لهم في اللوز ايفيلي. وشوفوا الاخوات، واخا ديك العقده تهرست لكم صافي عملوها غير لهذا الشكل. هيدا صافي غادي تجمع لكم. صافي غادي نحربهم مزيان في هذا اللوز ايفيلي ونشكل لهم على شكل الكعب هيدا الهلال. صافي هنا كملت وندخلهم الفران على درجة 180 و10 دقائق. يكون النار مهيلة، ما تكونش مجهدة، يعني على 180 درجة. صافي ما تخليهمش حتى يتحمروا مزيان.
هنا كملتو، ها هما موجودين، غادي ندخلهم للفران. صافي دابا ها هما خرجتهم من الفران، وسخنت هنايا 2 معالق كبار ديال العسل. اللي عندكم ناباج، انا استعملت العسل صافي باش يعطيو لي شويه ديال البريو. وها انا ساليت الحلوى ديالنا اللي صوبتها معاكم في الفيديو، جات كتحمق لا في المنظر لا في المذاق، ونتمنى تعجبكم حتى نتوما، وخليتكم في امان الله بسلامه.